بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فهذا المنظر في صفا سعيد غرب جبال واردات برنيه، إعداد وتقديم دحيم الحماد. فنشكر الله ونحمده على نعم الذي لا تعد ولا تحصى. فهذه الرحمة قد أنزلها الله قبل قليل، فنشكر الله على نعم الذي لا تعد ولا تحصى. فاستبشر الخلق من إنسان ومن طير ومن حيوان بهذه الرحمة وبهذا الغيث. اللهم لك الحمد. فلما رأيت هذه المياه التي تتدفق من كل مكان، تذكرت قوله عز وجل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. وتذكرت قول عز وجل: ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. وقال عز وجل: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. وقال عز وجل: إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. سجلت هذه المادة الجميلة بالقرب من جبال واردات في يوم 17/6/1434 هجرة. إعداد وتقديم دحيم محمد.